شو يعني ناسين بيته هون حسيت. طيب، هذا my shoes، هل الدواء لإلي؟ بتعرفي ليش؟ هو ما يروح يلاقي شيء له يرتاح، يعني اذا بده يشرح مثلا يغير مثلا شو تبعه هون بيلاقيه. بس اجسام غريبة بتفوت تلاقي سشوار مثلا براد يعني باوضه النوم، انه اذا حطينا كل شيء بنفس المكان. ايه انه هيك لتعمل جو يعني شوي. يعني كيف رح ياخذونا كذا كاميرات يعني هذا الشيء وهذا الشيء؟ لا هذا technique technique. كيف حاسين هلا حالكم؟ ما حاسين؟ اصعب تعبانين مبسوطين شو؟ الاثنين طبعا مبسوطين جدا. اصعب يوم رح يكون انه اصلا بدي اقول انه هلا بكره ال nomination، ايه ما لازم لو مين ما كان ما لازم تزعلوا، لانه اصلا بالنسبة لإلي وكل العالم برا كلكم ربحتوا، يعني وصلتوا على مطرح انه تخيلوا قد ايه كنتوا وقد ايه صرتوا، وهذا ال experience يعني هلا انتم مش عارفين شو عم تعيشوا عن جد، لبعدين بس تظهروا بتصيروا تقولوا. هلا يمكن مش الكل عم تفكر مثلي، بس انا عن جد كثير اشتقت للاكاديمي، وبس ظهرت تلاحظت هذا الشيء، انه قلت انه هذا ال experience بس مرة بحياتكم، وكل شيء اللي تعلمتوه هون عن جد لازم تستفيدوا قد ما فيكم، وما تخافوا من شيء. يعني انتم ما بتحبوا تغنوا، ما بتحبوا المسرح، ما بتحبوا كل هول، so ما لازم تخافوا. وبدي اقول للي رح يكونوا بال finale اخر prime، ما تفكروا بالعالم، ما تفكروا اذا رح اربح ما رح اربح، بس انبسطوا. هيدا عن جد هيدا ال music، ال music قبل كل شيء ال passion، يعني لازم تحبوا شو بتعملوا، ما تفكروا غير. لا هو بيفصل. خليك قاعد ورا، خليك حدي، انا حدك، يلا لا تخافي. لا تخافي. Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences? Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Oh ma douce souffrance. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour? Revient la douleur. Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vol, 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 vol. Thank you. أول شيء أكيد حسيتوا إنه تغيرتوا أنتوا كشخصية، مش بس بال music، بس أنتوا مثلا الواحد بس فات مثلا كان يستحي من المسرح أو يستحي من العالم، في كثير عالم ما بيعرفوا يعيشوا مع بعض. هذا الشيء كثير بيساعدكم، يعني في كثير كثير اخبار رح تتفاجئوا بس رح تظهروا انه كثير تغيرت، واكيد تغيرتوا بطريقة كثير يعني ممكن تكون اخذتها من هذا المنيحه. غير كلمة في بالعربي، بس انه ايه فهمتوا. فا إيه لا يعني anyways رح تظهروا تكونوا غير شخص بالمنيح، وتعلمتوا كثير كثير قصص. so هذا الشيء اللي ربحتوه. وهو بس يعني الواحد okay بيربح ستاراك كثير حلو اكيد، انه هيك اسم انه ستاراك 11 وهيك okay، بس وصلتوا على مطرح انه ربحتوا كثير كثير قصص. so انبسطوا عن جد. لازم تكونوا كثير كثير فخورين. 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 بحسك مثل dancers مع هادي، ما بيقولوا الحي، بيقولوا الحيخي. انا بعرف اقولها بس انه هلا ما زبطت. بس لا بدنا نولعها كلنا. ايه يلا. مش بس لحالي. يلا. لا بس انا حدا قال لك بامبو بامبو. ياسين توين number 1. انت كيف مرتاح؟ Okay. ما في éval هلا. Talk like that, you make a woman go mad. صديق بس. انا قلت لك حقول معك الجنة بس. ايوه. Latino! Africano! Asiático! Americano! Te están mirando! مابيل مابيل. وينك يا مابيل؟ عندها راسها بس. بامبو. بامبو. غنية مغربية. أقعقع. هيدي أقعقع. هي لحنها. Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki aslında bekleme, aramaz görürümde. Yüreği sekseydi, yüreği sahi unabilirsin ama aşkımız servetin bilmelisin. Hala beni seviyorsun, niye sendir beniyorsun, niye beni aramıyorsun? سير في حالك شوف لك شي دمدومة، أنا ما ساكنة هاد الحومة، دوار مزيان تلقى غير هما. سير في حالك شوف لك شي دمدومة، انت غير كلميني أوا 5 6 منك ما يخلعوني، انت غير كلميني 5 6 منك ما يخلعوني. صافي صافي سكوت حتى كلمة صافي. الله. صافي صافي كان قلبي معاك صافي، واليوم تبدل كل شي، روحي لا باغي تمشي، واليوم تغير كل شي، وصافي صافي صافي صافي. حتى الجرح في بعدك يغزيني وهالغيبة أنا اللي في هالدنيا سواك طالت الغيبة. تصدق قد ما حنيت أشوفك في زوايا البيت وأسولف معك عن حزني، حس انت تدريب. أنا اللي في هالدنيا سواك طالت الغيب. في يوم وليلة، يوم وليلة خدني خدنا حلاوة الحب كله في يوم وليلة، أنا وحبيبي، أنا وحبيبي دوبنا عمر الحب كله في يوم وليلة. عمري ما شفته ولا قابلته، وياما ياما شغلني طيفة. عمري ما شفته ولا قابلته. انا بس عم شوفكم يعني التكنيك مخيفة، انه مش كل العالم فيها تغني عن جد. وانا كمان يعني انا لحد دلوقتي مش قادرة استوعب ازاي حد يبقى بيغني انجلش يعني بكل صوته وفجاة يقول نص صوت، فببقى عاملة كل واحد ايه، كل واحد صعب، صعب التكنيك كمان الغربي قوي اكيد، بس العربي ما بعرف شو. اصعب، بس غير formule، كل غير شيء- formule. إيه، أكيد. غير formule كليا. ليكون شو اكثر شيء بس رح تظهروا رح تشتاقوا؟ هنا. ايه. يمكن مش هنحس بالحاجة لما فعلا صح. نبعد. يعني انا شخصيا كده، يعني أكيد لما بس كده. اطلع بره الاكاديمي حاسه اني يعني كل حاجة هتوحشني هنا. اكيد، ما قلت لكم بس وقتها رح تظهر رح هحس تلاحظوا بقيمة كل حاجة. مش هيك عم اقول لكم لازم تستفيدوا من كل ثانية هلا، لانه خلص خلصت لانه عن جد بس رح تظهروا كثير رح تشتاقوا. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your ليش مش shoulders. هيك بس؟ كثير شاب You اصلا، sorry raise يعني. me up to more than I can be. Wow، عن جد. لا عم بمزح. بس wow. Thank you. التقينا ما بنسى وقت اللي مشيت وودعتك، وانت اللي بي شو؟ يلا جو كمل. يلا يلا مروان يلا. وانت اللي بيك غفي وبعينيك دموع. But I know I think of you every step of your way. And I will always love you. I will always love you. والله. صوت الرقص على الصدر. My darling, you. صح. Bittersweet memories. There is all I'm taking with me. So good. الله على العربي. الله على عبد الحليم كيف طلع معك فجأة. Don't cry, we both know that I was you. You need, and I will always love you. I will always love you. I will always.